بون كيما قلت لكم لا ماتريس دو باساج يعني من لا باز كانونيك لا باز ماشي لا باز كانونيك يعني من لا باز كانونيك لا باز دو جوردون لا باز جديده اللي سميناها بي دو جي كنجي كنحط انايا لي فيكتور اللي عندي راك عارف اف دو 1 اف دو 2 اف 3 اف دو 4 اف دو 4 اف دو 1 كتكتب دلالات هي او 1 موا او 2 او 3 هادي عاوتاني او 1 موا او 2 اكسيتيرا ميم كتحطهم بحال هكا ياك ولا باز دو جوردون ديالك هي اف دو 5 اف دو 4 اف دو 3 اف دو 2 اف دو 1 de Jordan. Alors, la matrice de passage de la base canonique à la base de Jordan, à la base canonique à la base de Jordan, BG, il y a la matrice de base canonique, tu représentes à la base de Jordan. كتجي كتحط لي فيكتور ديال لا باز دو جوردون هنا الفوق ولي فيكتور كانونيك هنايا وكتريبريزونطيهم وكتعطيك لا ماتريس هذه هي لا ماتريس دو باساج. يعني من هنا يمكن لنا كنديرو A est égal P moins 1 J B. C'est bon. هاد لا ماتريس هادي ياك هاد لا ماتريس دو باساج سي هي هادي ماشي هادي راه بي موان 1 ولكن هي هادي راه بغيتي تقول هي هادي. الوغ هنايا واحد النقطة بغيت نشير ليها الله يجازيكم بخير الشباب هو انه هاد لا باز هادي ملي كنكون كنسترويها ياك فاش حطينا لا ماتريس دو جوردون انا حاولت راه كيما بالكم هنا كيما راني حاط راه كاين بلونكو راه حتى في الاول شنو درت راني شونجيت لي في الاول شونجيت لي بلاص نتاع هاد لي جي 1 و جي 2 يمكن لي نجيب هاد جي 2 يمكن نحطها هنا وجي نحطها هنايا ولا نبدل البلايص هادي تحطها هنا وهادي تحطها هنا ولا هادي هنا الفوق وهادي لتحت وهادي في الوسط ولا هادي جيبها هنا وهادي جيبها هنايا ولكن لا باز هادي تبدل لك ما غاديش تكتب لك اف دو 5 اف دو 4 اف دو 3 اف دو 2 اف دو 1 سا ديبون على لي بلاص البلايص ديالها هادي شوف شي هادي دو ديمونسيون 2 هادي كيتعلقوا بها جوج ديال لي فيكتور وهاديك تعلقوا بها جوج ديال لي فيكتور وهاديك تعلق بها فيكتور واحد يعني كنمشي مثلا سوبوزون انني هادي حطيتها هنا وهادي حطيتها هنايا لا باز دو جوردون شنو غادي تولي لي هادي غادي تولي في الاول اف دو 2 اف دو 1 هادي اللي في الوسط تبقى لي في الوسط اف دو 4 اف دو 3 وهادي غتولي لك اف دو 5 فهمتيني راه كل واحد فهمت وكيفاش كيشكل لا ماتريس ديالو راه نقدروا نخرجوا جوج ديال لي ماتريس فهمت دو جوردون مبدلين ليسونسيال هو انك تجوردانيزي تخرج لي اون ماتريس دو جوردون في التالي اما لا باز ديالك خرجت ماشي بحال لا باز ديالي ولا الكالكول ديالك خرج بحال ماشي الكالكول ليسونسيال هو انك في لاخر في السوليسيون التاليه تحط لي اون ماتريس دو جوردون اون ريدويت دو جوردون ديال داك لوندومورفيزم اللي خدام فيه سي بون هادشي هذا مكان الوغ كنتمنى لكم حظ موفق عندي واحد الطلب منكم الا جات على خاطركم الشباب المهم اللي وصل لي بعدا يتفرج بعدا في الفيديو التالي لحقاش يبان لي طولت بزاف هو انني نتمنى انكم تحطوا لي دي كومونتير بغيت نعرف شنو هما الحويجات اللي عجبوكم شنو هما الحويجات اللي ما عجبوكم شنو هما اقتراحات ديالكم شنو بغيتي نصاوب لكم شي فيديو واحد اخر علاش نهضر بغيكم كاع اللي ما عجبوش هادشي بانلو كنخرب بقيت عندي يقول اخويا كتخرب غير معدي على التخرميز هذا شي ما يصلحلكش بون خذوا راحتكم في التعليقات غير تخسر الهضره ما عندنا ما نديرو به هذا هو المهم الراي ديالك كيما كنحطو انت حر في الراي ديالك وبغيكم فريمون تكومونطيو مزيان ولا خايب بالعكس انا لي كومونتير اللي قاتلين هما اللي كيعجبوني باش كنديفلوبي نيفو ونتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم يعني حاولت ندير زعما الماكسيموم بوسيبل وسمحوا لي الا درت شي غلط في الكالكول ولا شي حاجه ما كانتش مزيان يلا سيدي تبارك الله عليكم كنطلب منكم حاجه وحده ان الدعاء الا شفتوا الفيديو عجبكم الله يرحم الوالدين ديالو معانا وتبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.